السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم غادي ندوزو للتتمه ديال الصابلي اللي كنت وجدت معكم من قبل. اللي باقي ما شافش العجين ديال الصابلي غادي نحطو لكم في صندوق الوصف. اللي هو عجين سهل وسريع ويعني كيعطي كميه كثيره. نتمنى الوصفه تعجبكم، وما تنساوش تشتركوا معايا في القناة وتبركوا على زر الاشتراك. يعني هنايا بعد ما دخلت العجين الثلاجة، تقريبا خليتها ساعة في الثلاجة، يعني تتشد في راسها وترتاح. يعني على الاقل خلوها يعني ساعة. إلا ما كنتوش مزروبين عليها خلوها ليلة كاملة. الصراحة كتكون رائعة وكتشد في راسها وكتطلع زوينه. دابا غادي نقسمها الى 6 كريات كما كتشوفوا، يعني يكونوا مقادين. هنايا درت يعني بلاستيكه لتحت وبلاستيكه الفوق، يعني باش تسهل عليا في التسراح ديالها، وباش يعني ماشي كل دقيقه تبقى تزيدي في الدقيق، وحيت هي عجين كيكون سميتو رطب بزاف، يعني ماشي شي عجين اللي قاصح ولا كيكون رطب. ولا بقيتو كتزيدوا الدقيق كتقصح لكم العجين، وما كتجيش يعني الصابلي ما كيجيش زوين. يعني كتكون وحده كبيره وحده صغيره. يعني تفاداو هذا الامر، ديروا بلاستيكه لتحت وبلاستيكه الفوق وسرحوها كما كتشوفوا. هاني دابا سرحتها، دابا كنقيسها باش تكون يعني تكون مقاده، يعني ما تكون الجهه طالعه والجهه هابطه. دابا هنايا غادي ندير هذا المرشل كما كتشوفوا، غادي نطبع به، اللي هو فيه جوج جهات، يعني جهه كتكون مثقبه يعني من الوسط والاخرى كتكون عاديه. يعني السمك ديالو كيكون رقيق، يعني ما يكونش غليظ، حيت غادي ندير وحده الفوق وحده لتحت، يعني غادي نلصقهم مع بعضياتهم. ما بغيتش يجيني الصابلي يكون غليظ او يعني مدقس، يعني غادي درتو غير رقيق. يعني نتوما ولكم الاختيار، درتو هنايا رقيق بزاف كما كتشوفوا. صافي دابا غادي نكمل هذه الكميه كامله ديال الصابلي كما كتشوفوا، ديال هاد المرشم. الصراحه هاد العجين كيعطي كميه كثيره، يعني كيجي في الصراحه يعني في نفس الوقت كيجي زوين وبنين. دابا غادي ندير يعني الجهه الاخرى اللي كتكون مثقوبه من الوسط كما كتشوفوا. ودابا غادي ندير المرشم الاخر اللي يكون مربع وحتى هو فيه ثقيب الوسط، يعني بحال شكل الوريضه. Hello everyone, I hope you like this video. If you like it, like, subscribe and share. Don't forget to put your suggestions in the comments below. My next video is going to be something special, especially for people my age. Tell me what you think it's going to be. And don't forget يعني ها هو يعني بعد ما كملتهم كيجي هذا الشكل هذا، وكيجي فوق منه شكل يعني الاخر ديالو. يعني صافي حتى هو غادي نكمله بنفس الطريقه. دابا غادي ندير الجهه الاخرى كما كتشوفوا، ها هي على هذا الشكل. دابا غادي ندير الشكل الثالث اللي هو شكل ما عرفتش شنو هو الشكل الصراحه ورقه ولا حتى هو غادي نديرو بنفس الطريقه. غنطبع العجين كامل
شكل دمعة. هذا الشكل شكل دمعة كما كتشوفوا. دابا غادي ندير الفوق ديالو. الطابع الصراحة صعيب، يعني صعيب، يعني دغيا كتفرتت، يعني كنحاول معاه كنحاول بشويه بشويه، حيت هو خاصك يعني هاد العجين كيكون لين ويعني دغيا كيتقطع، خاصك تحاولي معاه بشويه. هذا هو الشكل كما كتشوفوا، يعني غير بشويه بشويه حتى تقادوا الاشكال كامله. هو الشكل صراحه، هاد الشكل كيجي زوين. صافي دابا غادي نكمل الكميه كامله وغنديرها في اللاطه ديال الفران. ودابا غادي نخشي في الفران. انا عندي هنا الفران غير ديال تاع الغاز، غنشعل من الفوق ومن التحت ونقص البوطه مزيان حتى يتحمر. وهنا عندي ليمون ديال البلاستيك اللي ذوبت الشكلاط ودرتو فيه، يعني درتو فيهم كما كتشوفوا. هذا هو الصابلي، الصراحه كيجي زوين وكيجي يعني محمر، ما كيجيش ابيض. انا كنحمر شويه، ما كنخليش ابيض، يعني كيعطي كميه كثيره. شوفوا تبارك الله، خرجات ليا بزاف تبارك الله. صافي دابا هنايا الشكل الاول غادي ندير شويه ديال مربى المشمش كما كتشوفوا، وغادي ندير هنايا شويه ديال الكونفيتير، وغادي نديرو في الجنجلان. يعني نتوما لكم اختيار، ديروا في اللوز، كركاع، كاوكاو، يعني نتوما الاختيار ديالكم. صافي كما كتشوفوا هذا هو الشكل الاول، كيجي صراحه زوين. الشكل الثاني يعني شكل دمعه، هي غادي ندير لها شويه ديال المربى المشمش، وغادي نديرها في كاوكاو اللي كتمن قبل حمرته وهرمشته، يعني ما طحنتوش بزاف، خاطر شويه مهرمش يكون باين. وغادي نلصقو فوق اختها كما كتشوفوا. كيجي الصراحه كيجي الشكل ديالو زوين. وهنايا كما شفتوا راه رقيق، يعني حتى شويه رقيق، يعني ما غلطتوش. الشكل الثالث ها هو، غادي ندير شويه ديال سكر كلاصي. غادي نرشو شويه من الفوق، يعني نتوما لكم اختيار في التزيين وفي الطوابع، يعني ماشي بالضروري ديروا هذا الطابع هذا. انا يعني الطابع اللي عندي موجود عندي في الدار درتهم. وهنايا زدت شويه ديال المربى، ها هو كما كتشوفوا. وشكل رابع درت هنايا يعني غندير غير هاد الدوائر، غندير وحده فوق وحده، وغادي ندير شويه ديال المربى، يعني الصوره كتبين لكم كل شيء. وغادي ندوزو في كاوكاو بهذا الشكل. وعندي هادوك ليمون ديال البلاستيك اللي على شكل قرقاعه. درت هنايا شويه ديال الشكلاط نوتيلا او ذوبوا الشكلاط، ولا ديروها شويه الكونفيتير. انا درت هنايا الشكلاط باش غادي نلصق فيه هاد القرقاعه هادي ديال الشكلاط. ها هي كما كتشوفوا.
صراحه كتجي الشكل ديالها زوين وعجباتني انا. هذا هو قالب ديال البلاستيك، صراحه كيجي زوين. هاد الاشكال هادو كيسهلوا صراحه كيسهلوا بزاف. هنايا درت الشكلاط يعني دوبتو في حمام مريم ودرتو في هاد ليمون ودخلتهم في الثلاجه حتى شدوا في راسهم وجمدوا وخرجتهم كما كتشوفوا. دابا هنايا الشكل الاخر حتى هو نفس الشكل. غادي ندير هنايا شويه ديال الفيرميسيل نديرو في الجناب، وغادي ندير الشكل الاخر ديال يعني ديال الورده هي يعني بالشكلاط الابيض، حتى هو درت ليه نفس الطريقه. وغندير شويه ديال الشكلاط باش كيلصق، لان درت مربى وما لصقش ليا مزيان كما الشكلاط. ها هو كما كتشوفوا. وهنايا يعني هنايا الوسط اللي بقى ليا غندير يما شويه ديال المربى ديال الفريز ولا الشكلاط ولا اللي عندكم، يعني ديروه الوسط. يعني بعد ما كملت الصابلي كامل كما كتشوفوا، يعني كيجي هذا البلاطو زوين الصراحه. وكان شاط ليا شويه ديال الشكلاط تاع القرقاعه كما كتشوفوا، زينتها في هاد الاشكال الاخرين. صراحه جاو اشكال زوينين وجاو يعني جاو 6 اشكال صراحه. نتمنى الوصفه تعجبكم وما تنساوش تابونا معايا في لاشين، وبسلام عليكم.